دونك السلام عليكم، مرحبا بالطلبه ديال بروميير اني في الدوزيام سيمستر بالنسبه للموديل شيمي دي سوليسيون. الوغ بالنسبه لهذا الموديل هذا غنحاولوا نخدموه بنفس الطريقه. اول حاجه كنبداو بها في اي فيديو هي لو بلان دو طرافاي ديالنا. دونك بالنسبه لو بلان اللي غنبداو به، اول حاجه هو ان هذا الموديل هذا غنشوفوا فيه حوالي 7 شابيتر، والنصيحه اللي غنعطيكم من دابا هي ان كل شابيتر مترابطه مع الشابيتر اللي من بعدها. يعني الا بقيتي كتنقص في الفيديو ما غتفهم حتى حاجه. دونك هذه اول حاجه بغيت دير منها اتونسيون. دونك بالنسبه للبروميير شابيتر غنشوفوا فيها واحد جينيراليتي ولا واحد نوسيون دو باز، يعني لا باز اللي غنبداو به في هاد لا فيديو هادي اللي غيعاونك بالنسبه للبروغرام ديالنا ولا البلان دو طرافاي ديالنا كامل. متفقين على هادي؟ دونك بالنسبه للدوزيام شابيتر غنشوفوا فيها ليكيليبر داسيد اسيدو بازيك، ولا لي لوبجيكتيف ديال هاد شابيتر 2 اللي هي ليكيليبر ديال ماش اسيدو بازيك هو الكالكيل دو بي اش. دونك او الحاجه الوحيده اللي خاصك تعرف في كل شابيتر هي لوبجيكتيف ديالها. متفقين؟ دونك ندوزو. بالنسبه للتروازيام شابيتر عندنا الدوزاج فوليميك. انا هاد الشابيتر ما عرفتش واش باقيين كتقراوها ولا لا، كتبوا لي في لي كومونتير واش باقا عندكم ولا لا. دونك غنحاول ندوزها دابا حتى تقولوا لي في لي كومونتير واش عندكم نديرها، ما كانش بلا ما نديروها. بالنسبه لكاتريام شابيتر عندنا ليكيليبر دو بريسيبيتاسيون، وعندنا في السانكيام شابيتر ليكيليبر دوكسيدو ريدكسيون، و السيسيام شابيتر عندنا ليكيليبر دو كومبلكساسيون. دابا ركز معايا، غنبداو باول حاجه اللي هي نونسيون دو باز، بطبيعه الحال ديال شيمي دي سوليسيون. دونك اول حاجه خاصك تكون عارفها في لا باز ديال هذا الموديل هذا هو لي ديفينيسيون بالنسبه لي زاسيد ولا باز. دونك بالنسبه للاسيد اول حاجه نكتبوا ليه الديفينيسيون ديالو. دونك بالنسبه للعالم اللي عرف هاد لي زاسيد ولي باز هو برونشيد، عقل عليها، يقدر يسولك فيها. بالنسبه دابا للديفينيسيون، الوغ غنعطيك واحد الديفينيسيون اللي ساهله وبسيطه ودغيا غتعقل عليها. دونك ها انت عقل، هو tous les espèces chimiques qui peut ولا peut باش نبسط عليكم peut libérer un proton de H+. دونك هاهي هادي اسهل ديفينيسيون تقدر تلقاها. دونك هو واحد ليسبيس شيميك اللي غنحيدو منه واحد البروتون اش بليس، دونك كيعطي ديما هاد لاسيد سخي كيعطي داك البروتون د اش بليس. لا باز العكس ديالو، دونك هذا كي ليبيري الاخر كياخد يعني كي اكسبتي. دونك نمشيو نكتبو ديفينيسيون كيتحطو بزاف فاش في لي كيسيون دو كور. دونك شناهو بنفس الطريقه. دونك هادي هي اسهل définition تقدر تلقاها، les espèces chimiques peut. بالنسبة لهنايا كتبنا ليبيغي، دابا غنقلبوها دونك تولي شناهو اكسبتي. واحد البروتون كيدير ديال اش بليس، ان بروتون اش بليس. دونك بالنسبة دابا باش تبقى غادي معايا بشويه بشويه، يعني الاسيد ها انت اسيد كيعطي سخي ولا باس كياخد واحد بروتون اش بليس. دابا بالنسبه لي نوطاسيون، دونك عقل معايا، بالنسبه للاسيد كنوطيو ليه ب اش ياك، والكوبل ديالو كيتكتب على شكل اش ا موان، حيتاش كتحيد ليه داك البروتون د اش بليس. ها النوطاسيون. وبالنسبه لا باز دونك عقل ديما كيكون مكتوب على شكل بي اش بليس، يعني انا نعطيك دي زيكزامبل تفهمني. وبالنسبه منين كي اكسبتي واحد البروتون اش كيولي بي. متفقين؟ دونك انا نعطيك دي زيكزامبل باش تفهمني في الواقع. مثلا ناخذ واحد ليسبيس اللي هو مثلا سي اش 3 سي او اش. دونك الا حيدنا لي بروتون اش بليس غيولي اسيد، دونك غيولي هو سي اش 3 سي او او موان. وكتكون هذه هي الكوبل اسيدو بازيك.
دونك هذا هو لاسيد وهذه هي لا باز. متفقين؟ ناخدو واحد نوتخ نوطاسيون. مثلا ناخدو واحد ليسبيس اخر هنايا بالنسبه لهاد النوطاسيون هادي، يعني ناخدو مثلا ان اش 4 بليس مثلا، لا عطاوك هاد ليسبيس هذا. دونك الا بغيتي تكتبو على شكل هاد الكوبل هادي غيولي هو ان اش 3. دونك عقل ليا على هاد لي زيكزامبل غينفعوك بزاف. مثلا ناخدو واحد اخر، دونك اكزامبل اخر مثلا سي اش 3 ولا اش سي او اش. دونك سير، دونك الا بغينا دونك غنحيدو ليه واحد البروتون اش بليس باش يولي باس، دونك غيولي هو اش سي او موان. دونك على هاد الشكل هذا. دونك هما عندك 3 اكزامبل، الاول هاد الثاني هاد الثالث. دونك وحنا غنكملو دابا. وباش ما يضركش راسك، ها انت اي كوبل كتكتب على هاد الشكل اسيد تيكون الفوق، ديما كيكون الفوق، ولا باس كتكون تحت منه. دونك كريزيمي. دونك دابا غندوزو دابا واحد السؤال اللي غيتطرح عليا بزاف، واش يقدر يكون شي اسبيس مره كيكون باز وفي نفس الوقت كيلعب الدور ديال لا باز؟ غنقول لك و سيتين تري بون كيسيون. بالنسبه لهاد النوع من لي زيسبيس اش كنسميوه ان فوليج. يعني يقدر يلعب الدور ديال لاسيد وفي نفس الوقت يقدر يلعب الدور ديال لاباز. وغناخذ لك واحد ليكزامبل على لو. دونك بالنسبه للماء يقدر ياخذ الدور ديال لاسيد ويقدر ياخذ الدور ديال لاباز مثلا. دونك شوف معايا بالنسبه لاش 2 او، الا كتبناه مع الاش 3 او بليس غياخذ الدور ديال لاباز، وإلا كتبناه مع الاو اش موان غياخذ الدور ديال لاسيد. دونك الا قال لك البروف عطينا شي اكزومبل على لانفوليش قول ليه اش 2 او، دونك هنا او اش موان. متفقين؟ دونك دابا غندوزو للرياكسيون ديال لو. بالنسبه للرياكسيون الله يرضي عليك عقل عليها حيتاش غنبقاو نستعملوها بزاف، اللي هي شناهي 2 اش 2 او كتعطينا شنو هو اش 3 او بليس او اش موان. دونك هذه هي لا رياكسيون اللي غنبقاو نستعملوها با مال دو فوا. دونك دابا غنحاولوا نزيدو نتعمقوا في الكور ديالنا. دابا الا زدنا تعمقنا غيقول لك باللي لاسيد اسيدي حتى هو كنقسموه لجوج حوايج. يا اما غيكون واحد لاسيد اللي فوق، يا اما غيكون واحد لاسيد فيبل، يعني يا اما غيكون حمض قوي يا اما ضعيف. وهاد لا باز حتى هي يا اما غيكون واحد لا باز اللي فوق يا اما فيبل، يعني واحد شنو هو واحد القاعده قويه ولا قاعده اللي كيديره اللي ضعيفه. دونك باش حنا غنبداو نميزو بيناتهم، دونك انا غنعطيك شي حوايج اللي غتولي غير من الشوفه تعرفوا واش فوق ولا فيبل. دابا غير كمل معايا. دونك مني كيكون فوق ويا اما غيكون فيبل، وحتى لا باز يا غتكون فوق يا اما غتكون فيبل. دونك شوف معايا انا نعطيك شي حوايج اللي خاصك ضروري غتحتاجهم، اللي هما ان الا كان عندك هذا الحمض فوق، انا غتبع معايا انا في الاخر غنوريك كيفاش تولي تعرفوا بلي راه حمض قوي. دونك بالنسبه الا كان عندك فوق راه توتالمون تيكون توتالمون ديسوسي. هادو من الخصائص ديالو، يعني مني كنبغيو نديرو لا رياكسيون ديالو كنديروها بسهم واحد ياك. وبالنسبه للفابل كيكون بارسيالمون ديسوسي، يعني ماشي كامل غيكون متفكك، يعني غير واحد شويه اللي كيتفكك منه. يعني شنو كنقولوا عليه بلي بارسيالمون ديسوسي. شي حاجه اللي ما تفكاتش كامله راه كنديروها بجوج ديال الاسهم. وبنفس الطريقه واحد لا باز لي فورت هي راه غتكون توتالمون ديسوسي. وفي لي رياكسيون شنو كنديرو سهم واحد ياك. وبالنسبه للفابل راها بارسيالمون ديسوسي، يعني كيكون ما كيتفككش كامل، غير شويه منه اللي كيتفكك. وكنديرو
كنديروا لا رياكسيون ديالنا بجوج ديال الاسهم. دونك هادو شي حوايج اللي خاصك تحضي منهم بزاف. دابا غندوزو لاش غنحاولوا ندوزو لي ميليو اسيد والميليو باز وكيفاش كنحسبوا البي اش ديالنا. دابا غندوزو لي ميليو. بالنسبه لواحد الميليو يا اما قلنا غيكون اسيد يا اما غيكون باز. دونك اول حاجه نبداو باش بواحد الميليو مثلا عندنا اسيد. مني كيكون عندنا الميليو اسيد اسيدي حنا عارفين ديجا البي اش كي الطريقه اللي غنحسبوه بها. دونك عارفين العلاقه بي اش اش كتساوي موان لوغ اش 3 او بليس. بطبيعه الحال يكفي انني نحدد لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس ونحسب البي اش ديالي. واذا كان عندي واحد الميليو اللي بازيك، ميليو بازيك، هادو شي حوايج اللي ديجا قريتهم. دونك البي اش ديالنا العلاقه اللي كنخدموا بها هي بي اش ايتيغال 14 بليس لوغ ديال لا كونسونطراسيون، هاد المره ديال او اش موان. دونك يكفي انني نعرف لا كونسونطراسيون ديال اش ديال او اش موان ونحسب البي اش ديالي. دونك متفقين على هاد الحوايج. غندوزو دابا لي كونستونط اللي عندنا واحد لي كونستونط اللي هما لي كونستونط ديال من داسيسيتي وديال لي بازيسيتي. دونك بالنسبه لي كونستونط اللي غنقراو هاد العام هما لا كونستونط داسيديتي و بازيسيتي اللي كلنا كنعرفوهم باللي كا اش كتساوي لينا هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز ياك فوا لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس سيغ لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. هادي كلنا كنعرفوها. دونك هنا غندير لك واحد لاتونسيون. بالنسبه دابا ندوزو لا كونستونط بازيسيتي اللي هي كتساوي لينا لا كونسونطراسيون ديال لاسيد فاش في لا كونسونطراسيون ديال او اش موان سير لا كونسونطراسيون ديال لا باز. دونك باش تعقل عليها دونك ديما لاسيديتي كنبداو بلا باز فاش في اش 3 او بليس، والبازيسيتي كنبداو بالعكس ديالها اللي هو لاسيد فاش في او اش موان. دونك هادو خاصك تكون عاقل عليهم مزيان. دونك دابا غنحاول ندوز لواحد الغومارك. بالنسبه هنايا غندير واحد الغومارك. دونك غنحاولوا نجبدوا دابا واحد العلاقه اللي تري امبورطون اللي هي غنديروا هاد كا فاش في كا بي وغنجبدوا واحد العلاقه اللي مهمه. دونك الا درنا لا كونستونط داسيديتي في لا كونستونط بازيسيتي اش تعطينا هي لا كونسونطراسيون ديال لا باز في لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس سير لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. هادشي كامل غنضربوه في لا كونستونط ديال بازيسيتي اللي هي لا كونسونطراسيون ديال لاسيد فوا لا كونسونطراسيون ديال او اش موان سير لا باز، كونسونطراسيون ديال لا باز. دابا غيبداو يظهروا لنا شي دي سامبليفيكاسيون. دونك غنسامبليفيو هاد لا كونسونطراسيون ديال لا باز وغنسامبليفيو هاد لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. وهنايا غتبقى لينا باللي سيدي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بليس في لا كونسونطراسيون ديال او اش موان واللي هي كتساوي لينا كا او واللي هي لا كونسونطراسيون دو لو. دونك عقل ليا على هادشي اللير ديالك. وهذه هي العلاقه المهمه اللي كنت كنحاول نجبدها. دونك متفقين. دونك هاد العلاقه هي اهم علاقه وهي العلاقه نيميرو 1 اللي غتحتاجها بزاف. دونك دابا غنحاولوا نجبدوا شي علاقه اخرى. دونك هذه غنسميوها العلاقه نيميرو 1. هاد جوج علاقات اللي غنجبد غتبقى تستعملهم ديما، يعني خاصك تكون ضابطهم. دونك بالنسبه للعلاقه الثانيه شوفوا معايا كي غندير لها. دونك غومارك غنبداو من هاد العلاقه ونمشيو نستنتجوا العلاقه الثانيه. دونك قلنا اش عندنا لقينا بلا كونستونط داسيسيتي اللي ضربناها في لا كونستونط باسيسيتي تعطينا لا كونستونط دو لو اللي هي كا او اللي كتساوي 10 أس ناقص 14. هادي باش تعقلوا عليها. دونك دابا غنمشيو نكملوا. دونك هادي لقيناها هاد العلاقه هادي اللي هي العلاقه نيميرو 1. دونك غنحاول ندخل عليهم بجوج لوغ بحال داكشي اللي ديجا شفتو. دونك غنحاول ندخل لوغ هنا ما غيتبدل والو.
في الاطراف بجوج، بحال عندنا واحد ليكواسيون اللوغ ديال من ديال كا او حتى لهنا مزيان. دونك بالنسبه للخصائص ديال اللوغ، الا كانت عندنا اللوغ ديال ا في بي كتساوي اللوغ ديال من ديال ا زائد اللوغ ديال من ديال بي، هادي مزيان. دونك نطبقوها هنايا. دونك اش غتولي عندنا؟ غتولي العلاقه على شكل اللوغ ديال من ديال كا ا زائد اللوغ ديال من ديال كا بي. غير تبع معايا تشوف العلاقه كي غتخرج لك اللوغ ديال من ديال كا ا. دونك حتى لهنا مزيان. نكمل دابا. غندير لك واحد الغابيل وغتعقل عليها، تقول كنت عارفها. دونك بالنسبه لاش البي كا ا، كلشي كيعرف بلي بي كا ا ايتيكالا موان لوغ ديال من ديال كا ا. اي حاجه خديتيها على شكل بي كا ا كتعطيك كتساوي موان لوغ ديال نفس هذيك الحاجه اللي مضروبه في بي. دونك مثلا خدينا بي كا او راه كتساوي موان لوغ كا او، عارفينه. بالنسبه لا خدينا بي كا بي غتعطينا موان لوغ ديال من ديال كا بي. دونك هادشي نفسه. دونك غنشدو هاد اللوغ ديال كا ا الا خدينا اللوغ ديال ا هي موان بي كا ا ياك، ونعوضوه هنايا في هاد المعادله ونشوفو واش غيخرج لينا. دونك هاد الحوايج خاصك تكون عاقل عليهم. دابا غندوزو نخرجو لدوزيام غولاسيون. دونك دابا حنا وصلنا هنايا. دابا اش غندير؟ دونك غنحاول كل وحده نعوضها بالاكسبرسيون ديالها. بالنسبه للوغ ديال كا ا غنعوضها بموان بي كا ا، واللوغ ديال كا بي غنعوضها باللوغ ديال من غنعوضها بموان بي كا بي، وبالنسبه لهاد اللوغ ديال كا او غنعوضها باش بموان كا بي كا او. دونك هادشي وغتخرج لنا واحد ليكسبرسيون اللي هي الدوزيام غولاسيون اللي غنحتاجوها في الكور ديالنا، اللي هي شناهي؟ غتخرج لينا موان بي كا ا موان بي كا بي إتيكال موان بي كا او. دونك غنحاول نضرب جميع الاطراف في واحد الموان. دونك اش تبقى عندنا بي كا ا بليس بي كا بي كتساوي بي كا او وكتساوي لينا 14. دونك هذه هي الدوزيام غولاسيون اللي غتحتاجوها في لابا بالنسبه لاش البروميير شابيتر اللي هي جينيراليتي ولا نونسيون دي باز بالنسبه للشيمي سوليسيون. دونك عاودوا هذا الفيديو. دونك الا عجبكم الفيديو ما تنساوش الشباب تخليو شي دعيوه في لي كومونتير، وخلي شي جيم بور موتيفي وباش تطلع الصفحه اكثر عدد ديال الطلبه ويستافدوا من هادشي اللي كنديرو. دونك اعانكم الله الشباب، ما تنساوناش بصالح الدعاء ديالكم. دونك تهلاو ليا فريوسو. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.